وراسك بدي كسره لانك قليلة ادب. قليلة ادب. حسابي من مين؟ انت من اما من اما حساب، لانه ما عندنا ولا عند جو وعند انا انا بنت بنت انا بنت انا بنت نحن ما عاد بدنا اياكي لانك قليلة ادب وما عم تسمعي الكلمة. هيك بتعمل فيني هيك؟ ايه هيك بدي اعمل فيك، بدي كسره لراسي. ايه انا بنتك، انا بنتك. واذا بنتي بنتي بتقول لك عيط علي، عيط علي، انت تكسير راس. بدها تكسير راس؟ شايفك شلون انك قليلة ادب؟ شايفك حدا بيقول لبابا بده تكسير راس؟ مو عيب عليكي؟ يا عيب الشوم عليكي. لانك انت ما بتسمع الكلمة وحياة الله امك. ايه وبتربي لأمك عم مرموني انت. نحن عم نمرمرك؟ ليش ما عم تسمعي الكلمة؟ ليش ما عم تسمعي الكلمة انت؟ ما قلنا لك اقعدي بالمطعم، ليش ما كنتي تسمعي الكلمة ما كنتي تقعدي؟ ليش؟ اه؟ ليش؟ ما عاد بدنا اياكي، نحن هلا بدي زتك لبرا. لا والله ما عاد، ما عاد. لك ما عاد بدنا اياكي، ما عاد بدنا اياكي، ما عاد بدنا اياكي، خلص ما عاد بدنا اياكي. وإذا ما عاد بدنا اياكي بتعملوا فيني إيه هيك هيك وفيني هيك. ايه هيك بنعمل فيكي، ايه هيك بنعمل فيكي، لانك انا بنت عوني والله انا بنت ضلي فيه، والله انا بنت. ما بدنا نسامحك لانك قليلة ادب وقليلة ترباية، يعني بالشوم عليكي، حتى يقولوا ما فيكي ترباية، يعني مو مربينك. انا ما عم بسمع الكلمة، انت بتعمل فيني اذا ما عدلت الكلمة انت بتعمل فيني ايه بدي اعمل فيكي هيك، ايه بدي اعمل فيكي هيك اذا ما سمعتي الكلمة، بدي ارفعك فلقة بالقشاط وكسر راسك. يعني الشوم. ما بضرب بضرب حسابك بالبيت، حسابك عندها. حسابي عند مين؟ عند امك. عند امي، امي ما لها جاي، بتضل عند شهد. ما لها جاي، بتضل عند شهد بالحج. لا والله انا لعبان علي الدين. شو؟ ايه ما لها جاية ماما، ما لها جاية. وإذا ما لها جاية ايه. اتصل فيا بلاقي هذا عم امي وتعي لي. تعي لي؟ وشلون بدك تتصلي فيها؟ ما معك رقمها. كيف بدك تتصلي فيها؟ انت بتتصل فيها. لا ما عاد اتصل فيها، خلص ما عاد بدي احكيها. لانه هي ما بدها تجي، فانا زعلت منها ما عاد حكيها. لا والله بدنا ما كون ما عاد ضد، انا من بدي نام، ما كون ما بعد نام نام بلا كون. ما لا في. والله ما عاد ما في ما في بدي اقلعك من البيت. لك ما بدي اياكي بكل البيت، بدي اقلعك. لك بدي اخلع رقبتك. بدك تنامي هون؟ هون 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 هون. لك بومبيت لك هون، بومبيت لك بس ولا كلمة، مشان ثاني مرة بس قل لك خلصنا لعب بنخلص لعب، بقول لك روحي على البيت بنروح على البيت، بقول لك اقعدي بالمطعم بتقعدي بالمطعم، ما بتقعدي تحوصي، ما بتقولي بدي اروح على والله بضرب دزي والله العظيم دزي اما من السعودية رح الا دزي تكسر راسي. تكسر راسي؟ ايه بدي كسر راسك انت يا حيوانة. انا مو حيوانة، انا مو حيوانة، انا بنت. شو بتعمل بحالي؟ شو بتعمل بحالي؟ انا لك ما عاد نحبك، ما عاد بدنا اياكي. لك ما عاد بدنا اياكي. لك ما عاد بدنا اياكي. لك ما عم نحبك، ما عاد بدنا اياكي. لانك قليلة ادب. وما عم تسمعي الكلمة. لا تطلعني هيك. لكن شو انت؟ أنا بنت. وإذا بنت وعياطك وأمراض. مالك ليش عم تعمل فيني هيك؟ لك مالك حياتي ومالك عمري، بطلت حبك أنا. لا لا بطلت حبك أنا، بدي أحب لا روان. عم تضربني، شو تعمل بحالي نوني؟ تعال تعال طب يا بابا يا بابا، ليش ما عم تسمعي الكلمة انت؟ ليش ما عم تسمعي الكلمة؟ طب مو عيب يا بابا قدام العالم؟ لا انت، انا عم بسمع الكلمة. لكن شو؟ قلت لها المرة شو ما بدي تلعب، انا ما عندي شيء. ايه اخذتك ولعبتك اول يوم، طيب ثاني يوم وثالث يوم، هلا اليوم، طيب مو عيب قدام العالم يا بابا؟ طيب شفتي اولادهم قعدوا وما تحركوا، الا انت صرتي بدك تطلعي، مو عيب؟ عيب ولا مو عيب؟ ايه طيب نحن قلنا لك عيدي عيدي اول مرة وثاني مرة، ليش ما كنت تسمعي الكلمة؟ ليش ما كنت تسمعي الكلمة؟ لأنه أنا قلت لها هذيك المرة وين ما بدك اركبي. ايه بس هذيك المرة، مو كل مرة. طب مو البابا والماما ما عم لهم لا؟ ايه انتوا عم تمرموني ما تخلني، لأنه 3 ساعات عم تضربوني، 3 ساعات عم تضربوني، 3 ساعات عم تضربوني. طب يا بابا، طب هلا انت ما عم تسمعي الكلمة، مو لازم تسمعي الكلمة. طيب يا بابا، هلا إذا سمعتي الكلمة مو بنحبك وما بنعود نضربك، طيب ليش ما سمعتي الكلمة أنت؟ وحياة عينك تضرب أسمع الكلمة. أكيد. وحياة شو؟ وحياة عمرك تضرب أسمع الكلمة منيحة. أكيد. وعد. وحياة شو؟ وحياة عمرك تضرب رح أسمع الكلمة. أكيد. وعد. خلاص الوصية.